بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. بالنسبة إلى العقدية، هذا واحد التمارين فيه اللحق وكيفية بالضبط، هذا فيه كيفية تحديد منتصف قطعة بعد العقدية، وكيفية تحديد لحق متجهة، وكيفاش عندنا واحد ABCD متوازي الله نحددو كيفاش نحددوه. نبداو على بركة الله. هذيك في المستوى العقدي النقطة أ وذات الإحداثيات ناقص واحد ناقص جوج واحد و بي ناقص ثلاثة ناقص واحد. حدد لحق أ ولحق بي. لدينا السؤال هو الكبيرة. لدينا أ ناقص جوج واحد. لحق النقطة أ هو زائد أ يساوي أي نقطة، مثلا أ بي، لحقها هو أ زائد إي بي. فناخدو أ إي بي، نطبقو هاد العلاقة هنايا اللي هي أ عندنا كتساوي ناقص جوج اللي هي ناقص جوج زائد إي. ولدينا بي، النقطة بي إحداثياتها ناقص ثلاثة ناقص واحد. لحق النقطة بي هو زد بي تساوي ناقص ثلاثة ناقص إي زائد ناقص واحد زائد إي ناقص إي. ندوزو للفقرة الثالثة. لدينا كان هنا عندنا الأعداد ولقينا اللحق هنا العكس. لحق النقط أ و بي على التوالي. لحق النقط أ و بي على التوالي. زد أ هي واحد زائد إي، و لحق بي زد بي تساوي ثلاثة زائد إي. هنايا أ بي سي و دي، أ بي سي و دي و إ على التوالي. زد أ هي واحد زائد إي، زد بي هو ثلاثة زائد جوج إي، وزد سي لحق سي هو جوج ناقص إي، ولحق دي اللي هو زد دي جوج إي، ولحق أو اللي هو جوج. قالك مثل أ و بي و سي و دي. ديجا عندي هنايا واحد سميتو، نحاول هنايا ندير هنايا زد أ اللي هي شحال، ونمثلها شحال عندي هي واحد زائد إي، أي أ هي واحد زد بي هي زد بي شحال ثلاثة زائد جوج إي، يعني بي تساوي ثلاثة اثنان. زد سي اللي هي جوج ناقص إي، يعني سي تساوي جوج ناقص واحد. و زد دي ناقص جوج إي، يعني دي صفر ناقص جوج. حيت ديما بي هو العدد اللي حدا إي، و سي هو العدد اللي حقيقي. زد أو هي جوج، كيعني بأن أو كتساوي جوج صفر. نحاول نمثلو كل واحد بوحدو. عندنا أ واحد واحد، أ واحد واحد، هادي هي لحقوها زد أ. نقطة بي زد بي هي ثلاثة جوج، واحد جوج ثلاثة جوج اللي هي هادي.
زد سي اللي هي جوج ناقص واحد، واحد جوج ناقص واحد، هذه سي. زد تي اللي هي صفر ناقص جوج، صفر ناقص جوج ناقص واحد ناقص جوج، دي. و او اللي هي جوج، واحد جوج، هذه هي. درنا واحد الملاحظة هنايا غادي نلقاو بأن راه غاتيونا في التمرين بأنه متوازي الأضلاع أ بي سي دي. بعد تحديد النقط في هذا المستوى العقدي، حدد زد إي. ثانيا هنا راه هذا أولا، نجيو ثانيا هنا حدد زد إي منتصف أ بي. هنا جوج حوايج خاصنا نعرفو شنو هي العلاقة نتاع المنتصف. عندنا هذا منتصف قطعة، يعني قطعة أ بي منتصفها إي. خاصني نعرف العلاقات اللي كانوا بينهم. إما أ إي كتساوي واحد على جوج أ بي، مثلا أ إي تساوي واحد على جوج أ بي، أو أ إي تساوي أ إي تساوي اتجاه إي بي، أو مثلا إي بي تساوي واحد على جوج أ بي. المهم كاع العلاقات تاع المنتصف خاصنا نحضرو. وكاينه خاصيه اخرى نتاع المنتصف، الا حنا عطينا لحق، داك حدد لحق زيد إي، يعني خاصني نلقى إحداثية نتاع إي. مثلا خاصني نلقى إحداثية نتاع إي منتصف قطعة أ بي اللي كنا كنعرفو إكس بي زائد إكس أ على جوج، و إكغيك بي زائد إكغيك أ على جوج. تا هادي كتحدد لنا منتصف إي منتصف. المهم حنا غادي ننطلقو واحد العلاقة نوصلو بأنه لنبين أن أ إي تساوي، عطاونا أصلا قال لك حدد إي منتصف. إي منتصف يعني إي منتصف غادي ونلقاو زد إي، خاصنا نحددو زد إي. يعني عندنا إي منتصف يعني أ إي تساوي إي بي. ولحق متجهة، لحق متجهة مثلا عندي أ بي متجهة، لحقوها هو زد أ بي اش كيساوي؟ هو زد بي ناقص زد أ. هذا لحق متجهة، لحق متجهة أ بي متجهة لحقها زد بي زد أ بي، يعني هو زد بي ناقص زد أ. شوية هي ما نزربش، ساهل هادشي ما فيه حتى شي حاجة. يعني ندير الألحاق نتاع هادي، يعني لحق زد أ إي تساوي لحق زد إي بي. لحق أ إي يساوي لحق زد بي. واش كنعرفو على لحق حنا أ بي؟ هي لحق زد أ بي متجهة هي زد بي ناقص زد أ، يعني هي زد إي ناقص زد أ. وهنا اش يعطينا زد بي ناقص زد إي. أنا ندير غير العلاقة اللي عليا هو الأول، إي منتصف، إي منتصف أ بي كتعني هادشي، هادي هي منتصف، كتعني منتصف كيعني هادشي. وندير العلاقات اللي عندي، نحاول نجيب إي هنا حدا إي اللي هي زد إي زائد زد إي وزد أ زائد زد بي اللي هي جوج زد إي يساوي زد أ
زد أ زائد زد بي. هاد الجوج بدوز هنا ديريكتومون، خطاتهم شوية. عندنا حنا الإلحاق نتاع زد أ و زد بي، ها هما ديجا عاطينهم لنا زد أ و زد بي، نحاولو نعوضوهم ونلقاو زد إي، حيت هما طالبين لينا زد إي. زد أ هي اش؟ اللي هي واحد زائد إي، جوج راه مغاديش تغير، و زد بي هي زائد تلاتة اثنان إي، فينا نجمعو واحد زائد هي أربعة، إي زائد إي زائد جوج إي اللي هي تلاتة إي على جوج، غادي تعطينا هي جوج زائد تلاتة على جوج إي زد إي هي هادي. إلا بغينا نديرو النقطة لحق نقطة زد إي هو لحق النقطة أ، يعني أ يعني إي ماشي أ هي ذات الإحداثيات جوج تلاتة على جوج. حدد لحق زد أ بي لحق المتجهة أ بي. ثالثا حدد ولنحدد زد أ بي لحق المتجهة أ بي وزد أ بي. لدينا زد أ بي هو اش؟ هو زد بي ناقص زد أ. لحق المتجهة زد أ بي هو زد بي ناقص زد أ. زد بي شحال عندنا؟ هو تلاتة زائد جوج إي ناقص زد أ اللي هو واحد زائد إي. نحاولو نمشرو هادي، يعني تلاتة زائد جوج ناقص واحد ناقص إي، أي تلاتة ناقص واحد إشارة العدد الكبير، تلاتة وحيد منها واحد اللي هي كتبقى جوج، جوج إي ناقص واحد إشارة العدد الكبير اللي هي زائد، وجوج إي حيد منها إي غتبقى ليك إي. دونك لحق المتجهة أ بي اللي هو جوج إي ها هو لقيناه. رابعا تاني قالك بين أن أ بي سي تي متوازي الأضلاع. باش نبينو بأن أ بي سي تي متوازي الأضلاع يكفي أن نبين أن اش؟ يكفي أن نبين أن هذا هو متوازي الأضلاع، مثلا هو هذا أ بي سي دي. باش تبينو متوازي الأضلاع إما تلقى أ بي تساوي دي سي ولا أ دي تساوي بي سي ولا سي دي تساوي بي أ. عندنا بزاف نتاع الاحتمالات لأنه توازي متجهتين ونفس الاتجاه، يعني غادي تخرج منه على الأقل واحد 8 نتاع الحالات. واحد كي واحد جوج واحد جوج ثلاثة 4 الحالات تقريبا. المهم حنا غادي ناخد وحدة منهم اللي هي أ بي تساوي دي سي، ونلقاو اشنا هو لحق أ بي سي دي، أي زد بي ناقص زد أ اش كتساوي زد سي ناقص زد تي. حنا ديجا حسبنا لحق المتجهة أ بي، غادي تبقى لنا نحسبو لنحسب زد سي ناقص زد دي. شحال زد سي؟ هي جوج ناقص إي ناقص، ديما نحاول ندير ناقص، إلا درت عدد ناقص ندير القوس ناقص جوج إي ونشر جوج ناقص إي ناقص زائد هنا إي هنا جوج إي، يعني أي جوج مكاينش حتى عدد معاها، يعني جوج زائد اش
ناقص واحد زائد جوج إي، إشارة العدد الكبير اللي هي جوج، ناقص جوج نحيد منها واحد، يعني غتبقى واحد إي، وهذه هي اش، هي زد بي ناقص زد أ. ومادام عندنا زد سي كتساوي زد دي، اش كيعني هاد الشيء؟ كيعني بأن هذه المتجهة دي سي تساوي المتجهة أ بي. وهذا اش كيعطينا؟ توازي متجهتين، يعني أ بي سي دي، وبالتالي أ بي سي دي، أ بي سي دي غادي يكون متوازي. الله، نكتفي عند هذا الحد، إلى حصة قادمة إن شاء الله.